أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. يا مريم مقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. يا مي يا مريم يا مي يا مريم م- مقن- مقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. ذلك من أنباء الغيب نوح نوحيه نوحي نوحيه إليك. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. نوحيه نوحيه إليك. نوحيه إليك. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. ذلك من बेटे أنباء الغيب. ذلك من أنبा गुन्ना नहीं होगा. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. وما كنت لديهم إذ يختصمون. وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه. إذ قالت الملائكة يا مريم يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه. اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا. اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا في
مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. बेटा हमने जैसे पढ़ा कि इन अल्लाह युबश्शिरुकी बिकलिमतिम मिन इस्मुहुल मसीह, अगर हम मिला के पढ़ेंगे तो इन अल्लाह युबश्शिरुकी बिकलिमतिम मिन हुस्मुहुल मसीह, मिला के कैसे पढ़ेंगे? إن الله يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح عيسى بن مريم. और अगर वक़फ़ करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? إن الله يبشرك بكلمات منه युबश्शिरुकी يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح عيسى بن مريم. ठीक है, माशाल्लाह, बहुत अच्छा। दोबारा पढ़े शुरू से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. وما كنت لديهم إذ يختصمون. وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة إن إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة. اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة. وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.